النهارده هنبدأ البروجكت تايم مانجمنت. هناخد تايم مانجمنت ديفينيشن، يعني ايه تعريف ان انا اعمل ادارة للوقت. تايم مانجمنت بلان، ازاي اعمل بلان عشان ادير الوقت. تايم مانجمنت بروسيسز، وهناخد define الاكتيفيتيز، هعرف ايه النشاطات اللي احنا المفروض نعملها. sequence الاكتيفيتيز، ترتيبهم ازاي. بعد كده estimate activity resource، كل activity من دي عايزة resources قد ايه. وبعد ما بحط resources بقول estimate الاكتيفيتي duration، فترة الاكتيفيتي دي هتبقى قد ايه. وبعدين هديفلوب السكادجول وهكنترول السكادجول، هعمل البيز لاين او الشيت بتاعي، التايم لاين بتاعي، وهبدا اعمل كنترولينج للسكادجول. يعني ايه project time management؟ processes required to manage timely completion of the project، هي مجموعة من العمليات اللازمة عشان اقدر اعمل ادارة لان البروجكت يتعمل له تحقيق في فترة زمنية معينة. define activities موجودة في البلاننج، في الsequential activities او sequence activities موجودة برضو في البلاننج. هestimate الريسورس وهestimate الديوريشن وهديفلوب السكادجول. كل الكلام دوت انا كده لسه في البلاننج عندي، وانا عمالة اشتغل ببدأ اعمل كنترولينج للسكادجول. هنبدأ بأول processes اللي هي define الactivities. هنبدأ نشوف identifying the specific action to be performed to produce the project deliverables. ببدأ أقول ايه الأكشنز أو ايه العمليات المفروض ننفذها عشان أوصل وأحقق ال deliverables بتاعة البروجكت. Project work packages lowest level of WBS are typically decomposed into smaller component called activities that represent the work necessary to complete the work package. انا وصلت في السكوب مانجمنت، انا عملت work packages دي بحاول اعملها هي عبارة عن اقل component بتسميها activity، بتعبرني عن الشغل اللي لازم يتعمل عشان انفذ المشروع. Activities provide a basis of estimating, scheduling, executing and monitoring and controlling the project work. الاكتيفيتيز اللي عندي دي هي بتديني اساس ان انا احط schedule او estimation للشغل والكوست والريسورسز. طيب انا عندي عشان define الاكتيفيتي انا عندي WBS او السكوب بيز لاين، WBS و WBS dictionary، وعندي السكوب، عندي شوية organization process assets و enterprise environment factor. هحطها في define activity، هتطلع لي في الاخر activity list و activity attributes و milestone list. الانبوت سكوب بيز لاين، السكوب بيز لاين فيها البروجكت deliverables، الكونسترينز، الاسامبشن، الانتربرايز فاكتورز. لو في عندي حاجة في الاورجانيزيشنز بتاعتي زي PMIS Project Management Information System، لو عندي Information System regarding للمانجمنت ممكن اقدر استخدمها. في الاورجانيزيشن بروسيس اسيتس دايما نفهمها كده، في الاورجانيزيشن بروسيس اسيتس في بوليسيز، في تمبلتس، في بروسيجرز، كل الكلام دوت او جايد لاينز ممكن تساعدني وانا بعمل التايمينج. التولز والتكنيكس عشان اعمل defining للاكتيفيتيز. decomposition، احنا قلنا decomposition ان انا ببدأ افصص. subdividing the work packages into smaller more manageable component called activities، انا ببدأ افصص الورك packages لحتة صغيرة اقدر اعمل لها مانجمنت اسهل اسمها activities. activities represents the effort needed to complete a work package. الاكتيفيتيز دي عبارة عن المجهود او بتعبر عن المجهود اللازم اداؤه عشان في الاخر انفذ الورك باكج. rolling wave planning، a form of progressive elaboration planning whether the work to be accomplished in the near term in planned in detail and future work is planned at high level of WBS. rolling wave planning عبارة عن elaboration يعني ايه؟ انا ممكن حاجة دلوقتي عندي تبقى high level بس مع الوقت تبدأ تتفصص وتبقى more detailed.
فكل شوية انا عمالة اعدل لغاية لما يبقى عندي small piece. templates a standard or portion of an activity list from a previous project. ممكن يكون استخدم جزء او حاجة من project قديم استخدمها as a template. The related activity attribute information in the template can also contain a useful descriptive information. ممكن اخد الاتريبيوتس information بتاعت activity قبل كده في مشروع وابدا استخدمها as a template او as a guideline ليا. expert judgment باخد project team members واشوف رأيهم ايه ونبدأ نفصص الموضوع بالنسبة لي. الاوتبوت في defining activities activities list a comprehensive list including all the scheduled activity required, including the activity identifier and the scope of the work description for each activity in sufficient detail. عبارة عن لستة مكثفة من كل الاكتيفيتيز اللي هتمر بينا ولازم انفذها on schedule. بيبقى فيها identifier زي identity كده او ID، وبيبقى فيها الورك المفروض او description الورك المفروض يتنفذ بديتيلز كافية. milestone list a significant point or event in project عبارة عن لستة حاجات مفروض حدث مهم جدا هيحصل في البروجكت زي deliverables معين زي meetings events. identify whether the milestone is mandatory or optional. ممكن احط milestones بس في milestones mandatory في milestones options. في meetings مثلا مش ضرورية او مش اساسية عندي احطها as a milestones بس ممكن تتحقق او ممكن ما تتحققش. في meetings لا فيها obligatory according للcontract لازم مثلا اقابل مع الفندور on monthly basis، فلا دي بالنسبة لي milestones mandatory. activity attributes extend the description of the activity by identifying the multi-component associated with each activity. ان انا هنا لما عندي الاكتيفيتي ببدأ احط لها صفات زيادة وببدأ اديها more detail و description عشان اللي هيجي ينفذ الاكتيفيتي ده يبقى عارف ان هو هيعمل ايه. زي الاكتيفيتي اي دي، زي WBS ID، زي الاكتيفيتي name، activity description، predecessor activities، successor activities، logical relationship، lead والlag، resource requirement، impose date، constraint and assumption. ببدأ اديها رقمها، هي مربوطة مع انهي WBS لان انت عارفة دي small هي تحت خالص فلازم فوقيها بيكون في WS البيرنت بتاعها ايه، اسمها description، ايه الاكتيفيتي اللي قبليها وايه الاكتيفيتي اللي بعديها، لو ممكن تتقدم او ممكن تتأخر، الريسورسز ايه المطلوبة عندي، ايه الكونسترينز ايه المعوقات وايه الفروض اللي انا عاملاها. identify the responsible person، geographical area and level of efforts، بحط برضو مين المسؤول، ممكن كذا ريسورسز ينفذوا الاكتيفيتي دي بس مين بالنسبة لي المسؤول عنها، مكانها فين، level المجهود اللي المفروض تتم فيه. used for schedule development، الاتريبيوتس دي مهمة جدا وانا بعمل schedule. ليه؟ لان انا بحط التاسك فبقى عارفة مثلا زي البريسيسور اكتيفيتيز انا عارفة مين اللي قبليها فبالتالي لازم اللي قبليها دي تخلص عشان ابدأ انفذها. ولو في ليد او لاج يعني ممكن تتنفذ لو مثلا سي ان انا بعمل صب خرسانة، لا لازم الخرسانة تنشف خالص عشان ابدأ مثلا اشتغل بعد كده في الحاجة اللي بعديها. لكن لو في حاجتين ممكن تشتغلوا شوية بينهم ليد، يعني ايه، انا مثلا برسم او بعمل رسومات ديزايننج، مش لازم الديزاين كله تبقى خلصت عشان ابدا امبلمنت، لا ممكن اعمل امبلمنتيشنز للحاجات اللي خلص لها الديزاين. ففي بالنسبه لي ليد ان انا مثلا ممكن ليد اسبوع ولا حاجه، ان انا ممكن اشتغل ممكن اتقدم عن السكيدجول اسبوع ولا حاجه بالنسبه للكونستراكشنز مش قبل ما الديزاين كله يخلص. define الاكتيفيتيز، انا بس بنشوف الاستراكشر عامله ازاي. work break او WBS اهو عندي work breakdown structure. في control account بنزل على work packages، المفروض ان اوصل لغايه work packages وانا بديفاين او بكريات ال WBS. هنا بطلع activities list، بدي attributes، وهنا بعمل ال WBS dictionary ان انا بفصص الديتيلز بتاعه work breakdown structure. يبقى كده احنا خلصنا ال define الاكتيفيتيز.